السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. إن شاء الله في الحلقة دي هنتكلم عن معجون العربيات واستخداماته والحاجات اللي بنستخدمها فيه غلط بتسبب مشاكل بعد كده، وإلى حد ما الموضوع هيكون متعلق برضو بالمعاجين اللي غير السيارات، ولكن الأصل في الفيديو لمعجون العربيات. هنتكلم إن شاء الله إزاي نختار المعجون وفتح علبة المعجون، وإيه اللي يحصل لو زودنا المصلب أو قللنا المصلب على المعجون، والخلط وعلاقة التنر بالمعجون وصنفرة المعجون. يعني ان شاء الله الفيديو هنحاول نختصر الموضوع، ولكن هيكون الفيديو بأمر الله شامل للمعجون. بص يا رجالة، معجون العربيات اول خطوة بنعملها لما بنيجي نشتري المعجون او نختار المعجون. طيب اختيار المعجون، انا شغال في ايه؟ في عربية اللي معايا دي عربية ايه؟ صاج ولا عربية ألومنيوم ولا عربية مجلفنة ولا عربية فايبر ولا ستانلس ولا ايه؟ فاختيار المعجون ده اهم حاجة. انا شغال في صاج يبقى اجيب المعجون الخاص بالصاج. شغال عايز اعلي يعني معجون، هحط كميه صغيره هحط كميه كبيره، اختار المعجون المناسب ليها. ودي حاجات يعني مشروحه ليها فيديو لوحدها لانواع المعاجين. فاهم حاجه في المعجون اختيار المعجون. انا هشتغل في الومنيوم يبقى في معجون خاص بالالومنيوم، هشتغل في العربيه اللي معايا صاج مجلفن يبقى في معجون خاص بالصاج المجلفن. فانا اختار يعني مثلا معانا انواع معاجين، ده معجون بتاع الومنيوم مثلا، ده معجون بتاع صاج، كل حاجه وليها استخداماتها. فانا هشتغل في عربيه صاج يبقى خلاص اجيب المعجون الخاص بالصاج. طيب اول حاجه بقى كده احنا جبنا واخترنا المعجون المناسب، نعمل ايه؟ فتح علبة المعجون دي مهمة جدا. لما نيجي نفتح علبة المعجون يا رجالة، يعني معانا علبة معجون عايزين نفتحها، ما نجيبش السكينة ودق دق دق نقعد ندقدق ونطبق في الغطا. دون بيساعد بعد كده هو ان انت ما تعرفش تقفل علبة المعجون، لان علبة المعجون نازلة اصلا مصنعة، المفروض ان هي ولا بتحط لها اي تنر ولا بتحط لها اي مذيبات ولا بتحط لها اي بويه، هي بيكون عليها ماده كده زي الزيت من فوق دي اللي عن طريقها بينفع اللي انت تخف المعجونه. ممنوع تحط تنر طبعا. فالمعجونه بتيجي عليها الماء المذيب بتاعها، بيكون حاجه كده هو لونها اصفر كده زي الورنيش، دي بتقلبها انت كلها ببعضيها وبتبدا اللي انت تشتغل. فانا افتح علبه المعجون صح، اول ما كل سكينه اخدها ابدا اللي انا اقفل علبه المعجون. اي معجون احنا اخترنا معجون الصاج مثلا، اقفل علبه المعجون. فنفتح علبه المعجون صح علشان خاطر ما يحصلش اي تطبيق في علبه المعجون والغطا لما اجي اقفل يدخل هواء. حد ممكن يقول هو يعني شويه الهواء اللي هيدخلوا وانا باخد كل سكينه؟ لا، ما انت ممكن علبه المعجون تقعد معاك يوم اتنين اسبوع شهر. فمهم جدا تفتح علبة المعجون صح علشان خاطر لما تيجي تقفلها، عليك اجازة عيد، عليك بكرة اجازة، بعده اجازة، يبقى تعرف اللي انت تقفل علبة المعجون صح. والمذيبات اللي في المعجون نفسه ما تبدأش بالتطاير، ويفضل المعجون محتفظ باللزوجة والليونة بتاعته. ففتح علبة المعجون خطوة مهمة جدا يا رجالة. بعد كده هو نيجي لطريقة الخلط. طريقة خلط المعجون، يعني لو جينا مثلا بصينا دون نوع من انواع المعجون، هنعرض كذا نشرة فنية دلوقتي. هنا هو بيقول لنا ايه؟ خلط المعجون بياخد من 2 ل 3%، يعني مكتوب هنا هو من 1 ل 2%. المتوسط معظم الشركات بتلاقي مكتوب من 2 ل 3%. ماشي يا رجاله، نيجي هنا كده هو المهم جدا دايما النشره الفنيه اللي على دي، اسمها النشره الفنيه او التي دي اس يا رجاله. وبيكون ليها اي منتج في العالم لو انت كتبت الكود بتاعه على النت، لو كتبت الكود بتاعه على النت وكتبت جنب منه بي دي اف مثلا او اي الامتداد بتاعه، هتلاقيه ظهر لك الداتا شيت بتاعته بتوضح لك ايه الاستخدامات والخواص وطريقه الخف وكلام من ده. فلو جينا بصينا لحاجه زي ان هو مهم جدا الحاجات دي. هنا لو ناخد بالنا يا رجاله، هنا بيقول لنا بصوا ايه؟ بيقول لنا ان هو عند من درجه حراره 5 لغايه 25 بيقول لك تبدا اللي انت تخف من 1 ل 2% مصلب عند درجه الحراره دي. والكلام ده هتلاقوه في معظم يعني في غالب الشركات، مش شركه معينه. وبيقول لنا هنا هو من 4 ل 5 دقائق عند درجه حراره 20 عبال ما يجف. يعني احنا لما بنحط، اهم نقطه مهمه جدا بقى في المصلب ده هنوضحها دلوقتي، بيقول لك عند درجه حراره 20 بياخد من 4 ل 5 دقائق عبال ما يجف. يعني لما انت بتخلط المصلب بالمعجون
النسبه ال 2% بياخد 4 ل 5 دقائق عبال ما تنشف وتبدا ان هي تشك معاك، تكون اول ما الشكه تكون غير صالحه للاستخدام طبعا. وعندك بيقول لك الصنفره بطريقه التطبيق بتاعته بيتم بسكينه او بباغه، وهنا بيقول لك من 20 ل 30 دقيقه عبال ما يجف. بعد كده تبدا اللي انت تصنفره بالصنفره اللي انت عايزها. بالتالي الموضوع كده بقى اوضح شويه. لو ناخد بالنا هنا من الكلام، الناس اللي بتحب، مهم جدا ان دايما النشرات الفنيه دي يا رجاله. فالموضوع سهل. نيجي حاجه تانية، علبه معجون زي دي نفس الكلام، بيقول لنا هنا بردك نفس القصص هنا اهوت. نور الكشاف دوت، نيجي نقرا كده بيقول لنا يعني ايه CTDS. اقرا دايما النشره، هو بيقول لك نفسه اقرا النشره الفنيه للمنتج. يعني كاتب لنا هنا هو بيقول لك تستخدم الماسك ونسبه المصلب من 2 ل 3%. في الغالب شركات معجون العربيات بيكون نسبه المصلب من 2 ل 3%. نيجي بقى معانا المصلب دون، خطوه مهمه جدا. المصلب ده يا رجاله معانا ادي المصلب اهو، دون المصلب. نيجي لو ناخد بالنا كده هون على طول، بص لما تيجي تفتح علبه المصلب، لو جينا ندوس هنا كده اهو، بص هينزل حاجه سايله كده اهوت، ميه كده اهو. شايفين الميه دي؟ دايما لما تلاقيها نزلت معاك كده اهو، مطلوب اللي انت تقفل الانبوبه دي تاني كده هون، وتبدا اللي انت تقلب فيها، قلب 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 قلب، تخلطها كويس. وبعد كده هون تبدا اللي انت تطبق المعجون عليها، يعني تحط من 2 ل 3%. طيب بالنسبه بقى لو احنا زودنا المصلب ده اكتر من 2 ل 3%، ايه اللي هيحصل؟ يعني في الغالب 4% مش هتكون هي القضيه يعني، ولكن لو زاد عن وضعه هتبقى هي دي المشكله. ليه؟ لان المعجون نفسه متصنع ده علشان خاطر يجف محتاج من 2 ل 3%. طب لو قل مش هينشف، طب لو زاد هينشف، ولكن المعجون هياخد النسبه اللي هو محتاجها. هو محتاج 2 ل 3% علشان خاطر ينشف. طب اكتر من كده هيبدا يطلع المصلب الزياده على المعجون، ويبدا ان هو بعد الفيلر وبعد اللون يبدا ان هو يعمل احمرار كده في حته المعجون تظهر لك بعد الورنيش. وديا بسبب اللي احنا زودنا المصلب وزودنا الدواء دون اكتر من حقه، لان هو خلاص خد المعجون اللي عايزه، والباقي حصل فيه عمليه حاجه اسمها نزف فوق طبقه الورنيش. تلاقي دايما بتحصل في الالوان السماوي، الفضي، الحاجات الفاتحه اللي زي كده هون، بتلاقي دايما بيحصل فيها المشكله بسبب تزويد المصلب عن المعجون. طيب نيجي بعد كده هون بقى لطريقه الخلط. ممنوع طبعا التنر اطلاقا. احنا قلنا لو حافظنا على نسبه فتح وقفل العلبه بشكل سليم، المعجونه مش هتكون محتاجه تنر. تمام. وفي الشركه اللي انت شغال بيها لو قلت لهم انا عاوز المذيب الخاص بالمعجون، لو انت علبه المعجون عايزها تخفها شويه، بيبداوا ان هم يدوك انابيب زيت زاوي او مذيبات زي كده، بتبدا دي خاصه بالمعجون، بتحطها على المعجون وتقلب تخف اللزوجه بتاعتها شويه. لكن ممنوع انك تحط تنر، دون ممكن يسبب لك مشكله بعد كده هون. حتى لو بعد شهر 2 التنر هيفضل محبوس جوه المعجون، وبعد كده يبدا ان هو يفرقع المعجون، لان هو مش المذيب بتاعه اساسه محتاج ان هو بيخف بحاجه غير التنر، بيكون ليه اللي هو المذيب الخاص بيه، انت بتطلبه من الشركه اللي انت جايب منها المعجون. فالخلط ممنوع التنر طبعا يا رجاله. استخدام ده كلام الدعم الفني الخاص بشركات المعجون اللي انتم شغالين بيها على فكره، يعني مش كلامنا احنا. استخدام المعجون بقى مهم جدا القشره الجرد. يعني لو انت على الصاج، لو انت بتمعجن على الصاج، مهم جدا القشره الجرد دي، علشان خاطر تبدا اللي انت تخلي المسام بتاع الصاج المعجون ينزل في السكراتش الخربشه دي ويكلبش فيها صح. وممنوع ممنوع ممنوع حكايه اللي انا اجيب انبوبه الدواء والمعجون انا معاه مثلا كبوت. في ناس تحط المعجون على نص الكبوت والدواء على نص الكبوت كده اهو، ويبدا ان هو يخلط الاثنين في بعض. الكلام ده خطا فادح. ليه؟ لان الخربشه بتاعت الصاج لما انت حطيت المعجون هنا اهو، الخربشه قعد فيها معجون بدون مصلب، وانت لما حطيت مصلب هنا اهو وجيت قلبت مشيت كده اهو، الخربشه بتاعت الصاج دخل فيها مصلب.
فانت كده عملت عازل، انت قعدت الاساس في الاساس نفسه حاجه غلط. المفروض تخلط الاتنين ببعض الاول، تطلع منهم الهواء كده هون. وعلى فكره في انواع معجون منزوعه الهواء عشان نكون عارفين. تخلط المعجون على البغا والسكينه الاول، بعد كده تبدا اللي انت تطبق على الصاج القشره الجرد. ما جيبش الاتنين على بعض كده كده وابدا اللي انا اخلط. انت كده قعدت في المسام او السكراتش او الخربشه بتاعت الصاج دواء بدون معجون، ومعجون بدون مصلب. الدواء اللي هو المصلب على فكره، فالخربشه قاعد فيها حاجات اصلا غلط. اي نعم اللي فوق هيجف، لكن الاساس تحت هيكون ضعيف. فالقشره الجارده مهمه جدا. صنفره المعجون بقى دي حاجه بترجع ولكن في الغالب صنفره المعجون بتبدا زي ما انت عايز. اهم حاجه اخرك بصنفره المعجون بيكون 320 علشان تبدا اللي انت بقى تطبق الفيلر، او حسب الاستخدام بتاعك. لو انت شغال بقى بمعجون ايا كان بردك حسب النشره الفنيه اللي هو شيء. يعني انت هتطبق فيلر بيقول لك صنفر الفيلر بصنفره كذا، المعجون صنفره بصنفره كذا. يا رب يا رجاله نكون يعني ربنا قدرنا وجاوبنا على معظم الاسئله اللي خاصه بالمعجون. اي استفسار اي اضافه سيبها في التعليقات. القناه مسؤوليتك، مش مسؤوليه واحد او اجتهاد واحد. القناه مسؤوليه الجميع. فقناتنا كلنا رجاله. اي معلومه سيبها في التعليقات لوجه الله غيرك يستفاد بيها. انت عندك المعلومه ممكن ما تكونش عندها موجوده لغيرك. ما تنسوناش في الدعاء رجاله. ما تنسوش تدعوا لامواتكم وامواتنا وجميع المرضى وجميع اموات المسلمين. كان معاكم اخوكم احمد جمال. ما تنسوناش في الدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.